شوفوا، قبل نحط لكم المشتريات تاعي، قلت نديكم في جولة لهذه ال supérette اللي ما شاء الله فيها كل انواع المنتوجات، يعني كل منتوج كما يقولوا فيه بزاف الشركات اللي حاطه المنتوج تاعها هنايا. يعني عندك le choix، الله يبارك، تشري واش حبيتي. كاين من جهة الياغورت، كاين انواع واشكال، من جهة المارغرين والزبده، من جهة المواد الغذائيه، من جهة يعني ما شاء الله فيها كل حاجة. المهم حبيباتي، نخليكم تشوفوا معايا هذه اللقطات ومن بعد نروحوا للمشتريات تاعي، واذا نسيت كاش حاجة ما تنساوش تكتبوها لي في les commentaires. السلام عليكم، شراكم؟ لاباس؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين، نتوما وحبابكم والعائلة تاعكم. ان شاء الله يا ربي رمضان او قريب على الابواب، ان شاء الله نصوموه لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. المهم حبيباتي، شوفوا اليوم جبت لكم قضياني الشهري، هو نفسه قضيان رمضان. شريت كامل هذه المشتريات، ما شريتهاش انا في يوم واحد، في كل مرة كنت نشري حاجة ونخبيها حتى لميت كامل هذا القضيان، وقلت كامل نحط لكم هكذا نوريكم واش شريت. ان شاء الله تدوا فكرة، واذا نسيت حاجة ما تنساوش تكتبوها لي في les commentaires. وحبيت نقول لكم حاجة، استناوني في فيديو واحد اخر مور هذا الفيديو، ندير لكم فيديو على الاجبان ولا الفرامج، ندير لكم كامل الفرامج وواش يصلحوا، يعني كل فرماج واش نستعملوه. المهم نبداو على بركة الله. قبل لا نبداو نصلوا ونسلموا على حبيبنا رسول الله عليه الصلاة والسلام، ونبداو بسم الله. المهم حبيباتي، انا هذا شريت هذا التوست، خبز التوست هذا ماشي رمضان، ولكن هذا دوكا يخلص ما يبقاش. شريت les boudoirs، les boudoirs انا شريتهم بنتي، تحب بزاف تستعملهم للتحليات. شريت هذا الديول، انا الديول ما ناكلوش بزاف، يا ربي نستعملوه واحدة 4 مرات في رمضان، والباقي كامل نديرهم مملحات. هذا الكاوكاو، كما تعرفوا الكاوكاو نستعملوه بزاف للمعسلات. عندي هذه شوكولا نستعملوها، حتى هذه نستعملوها للتحليات ولا les gâteaux تاع الشوكولا. هذا ال paquet تاع السكر، هذا نستعملوه برك في السهرات ولا كي يجوني ضياف ولا نحطو. كل وحده دير السكر كما تحب هي. هنايا هذه الحلقومه نستعملها نديرها في الحشو تاع الكاطو. عندي فلوريال نستعملها les tartes، التارتيلات. عندي هذا العسل نستعملوه للمملحات. عندي هذا الزيتون، شريت paquet هكا، وهذه النوعية مليحة والحبه تاعو كبيرة لداخل. عندي هذه الحلقومه ولا قلت لكم الحلقومه هذه شامية ولا حلوة الترك. شريت زوج بايط نستعملهم في l'essentiel في الكاطو. عندي انا مدينة، هذه احسن سمن انا نستعملو. عندي هنايا فلوريال زبدة، مارغرين عفوا. عندي هنايا مزهر، عندي حل عفوا، كاوكاو قلت لكم عليه. عندي جلوكوز هذا تاع الكاطو كما تعرفوا. عندي هنا سمن مدينة واحدة اخرى، هذه باطا، هذه مارغرين. عندي هنايا thon نستعملو في المملحات ولا في ال macédoine. عندي maïs كيف كيف نستعملوه في الشلاضه ولا حتى نعملو به الحشو تاع المملحات، يعني نزيدوه عندي هذه كريمة الكاوكاو. نستعملوها ثاني في الحشو تاع التحليات ولا في الكاطو. هنايا عندي champignons نستعملو انايا في الصوص تاع les escalopes، نديرو ب la purée ولا نديرو بالروز ولا les sautés، يعني الخضرة تسوطيوها كما يقولوا، وتزيدوا معاه la sauce مع تاع ال champignons و les escalopes، تخرج لكم روعه. عندي هنايا هذه تاع التحلية واسمه هذا الاناناس. عندي هنايا كيتشاب هذه والمايونيز. هذا يعني نشري قيس واش نستعمل كي تخلص نشري، ما نحبش نشري انايا ونكدس في الدار صراحة. عندي هاد les pâtes de temps en temps نستعملوهم، ماشي حاجة بالك كي ما يكونش عندي السحور نطيبهم في السحور. عندي لازانيا هذه ضرورية رمضان، انا نطيبها في رمضان، يحبوها ولادي، نطيبها حتى 2 مرات 3 في رمضان. يعني تدو فكرة بالك اللي مرات تكون وحده تروح لها في رمضان واش طيب، صدقيني دخليها في اطباق رمضان، صدقيني راهم رايحين يحبوها العائلة تاعك. هنايا عندي الرز البسمتي والرز عادي. عندي paquet طعام، انا طعام ما ياكلوش بزاف السحور، بزاف ولادي يحبوا les salés ولا يحبوا الجوازات هذوك اللي يبقاو يسحروا بهم. الطعام صغار ماشي حاجة. عندي هذه اوبلين من السخانه تعوجت كامل. عندي حميصه اللوبيا هذه تاع هذا النهارات، واذا توحشوا اللوبيا في رمضان نطيبها لهم عادي normal. هنايا عندي هذا ماكاو، هذا نديرو للتحليات، هادو تاع ال gâteau bien sûr، هذه لازم ضرورية. عندي هنايا الفرينة، عندي انا السيم هذه نستعملها للكاطو، وهذه الكبيرة نستعملها للمعجنات، ولا نستعملها للخبز يعني للكسره. عندي هنايا هذه الخميره اللي ضرورية هي ثاني لازم، انا ما نحبش نشري الكبيرة، نشري بالوحدة هكا صغار. عندي القهوة اللي هي ضرورية، لازم القهوة كما تعرفوا، القهوة لو كان ما نشربهاش انا في السحور نهاري راح يجوز كحل، لازم القهوة وما ننساهاش، مستحيل ننساها. العام اللي فات نسيتها، ما فاتني الوقت تاع السحور، صدقوني بلي يعني كارثة كي نتفكر ذاك النهار مانيش عارفه. المهم عندي هنايا الزيت، قولي لي نتوما شحال تشرو الزيت في رمضان. انا هنايا عندي 5 مع 2 صافي 7، ممكن هادو يكفوني ممكن ما يكفونيش، راكم تعرفوا مع القليان مع les salés مع الطواجن مع منا نستعملوا بزاف الزيت الله غالب. عندي هذا الورقة الطهي، هذا اللي لازم وضروري. عندي هذا papier film. عندي هنايا هادو sachets congélation ثانيك، ما تنساوهمش، شروهم تسحقوهم كي تشرو اللحم زيادة ولا دجاج زيادة ولا تشرو الجلبانه وتفصوها، تفضل لكم ديروها في sachet congélation وخبوهم في الفريجيدير هكذا باش تحافظوا على الماكلة تاعكم. هنايا هذه تاع حاشاكم تاع الماعن، هذه la lavette تاع الماعن تغسلوا بها، هذه نوعية جيدة شروها وتبقى لكم يعني تطول معكم، ماشي كيما هذوك اللي تشروهم 3 ب7000 وكل يوم ديروا وحده، احسن شرو هذه وتستعملوها بزاف وتحكوا لكم مليح. عندي هادو اللي صبتهم promotion شريتهم. عندي هذا نايا produit جديد، هذا حاشاكم تستعملوا تغسلوا به ال faïence، toilette، تغسلوا به ال carrelage. ها هي يعني ينظف البلاط، ينظف قالك يزيل العفن، يعني فيه بزاف صوالح، المهم تشروه مليح. عندي هذا اللايف تاع الماعن، هذا زوج ريتلات، نظن بلي يكفوني، ما عندي وحده راني déjà جبتها تاع فيها زوج ثانيك، يكفوني. عندي هذا بريلاكس، هذا احسن نوعية كما تعرفوا. هنايا عندي هذه تاع اليدين، عندي هنايا هذه تاع الماشينه، حوايج تاع الماشينه. مع هذو شريت 3 ب30,000، صبتهم promotion ثاني شريتهم. هذا واسمو جافيل moussant ولا جافيل رغاوي، هذا ثاني نوعية هايلة تاع بينغو. هنايا عندي هذه الضياف، غير الضياف برك. عندي هنايا هذه papier essuie-tout، ولا هذا نستعملوه كما تعرفون، نستعملوه بزاف. عندي السكر، نظن ما ذكرتوش من قبل. السكر هنايا شريت 4، ومن بعد كي خلاص نزيد نشري. تعرفوا السكر نخدمو به الشربات، نخدمو به العسيله، نستعملوه بزاف بزاف صوالح. لازم يكون عندنا السكر الغالب. ودركا السكر تقدروا تنقصوا في الحلوى تاعكم ولا المملحات، عفوا في التحلية تاعكم تقدروا تنقصوا السكر. عندي sucre glace، يعني sucre glace لازم وضروري باش نخدمو الكاطو. عندنا المايزينا اللي هي ثاني كنستعملوها بزاف في رمضان، نستعملوها في التحليات، نستعملوها في الكاطو. المهم عندي هذه قطايف شريتها انايا، انا ما ناكلوش بزاف القطايف، و surtout ولادي انا نحبهم، ولادي ما يحبوهمش، بصح كي نطيبهم هكا يجوني ضياف ولا l'essentiel نطيبهم انايا parce que ساهلين في طيابهم ماشي واعرين. شريت هذه تاع العائلة، la pâte à filo، هذه تاع العائلة جديدة نظن بلي، ولا كانت من قبل. انا كنت نستعمل واحد الاخرى تاعها حمراء. هذه تبان لي شابه، نوعية شابه، صدقوني تبان شابه. المهم حتى هذوك راكم نستعملوها حتى les salés، ماشي غير الحاجة حلوة. باش نهار ندير لكم بها حاجة مالحة. واش نقولكم، انا كما يقولوا هذا هو normalement قضياني كامل تاع رمضان، راكم شفتوه معايا. ان شاء الله نستعملوه بالصحة والهنا يا ربي. حبيبتي ما تنساوليش الاشتراك، اللي ماشي مشتركة ما تنساوليش ال j'aime اللي راح يطلع لي الفيديو، وان شاء الله يا ربي نتلاقاو في فيديو. كما قلت لكم نتلاقاو في فيديو تاع الفرامج ان شاء الله، باش نقول لكم كل فرماج واش يستعمل. انتظروني ونتلاقاو في وصفات واحدة اخرى. وما تنساوش تدعموني، قناتي جديدة، وتدخلوا للقناة تاعي وشوفوا اي وصفه عجبتكم ديروا لي عليها j'aime وديروا لي عليها تعليق، ماشي شرط ديروا لي كامل. كاين اللي تعجبهم وصفه، كاين اللي ما تعجبهاش. المهم كاين صدقوني كاين وصفات هايلة، وكما يقولوا باللمسه تاعي انايا. انا عفوا تعقلت. المهم حبيباتي نتلاقاو في فيديو جديد، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.